l'étape الجايه اللي عندنا هي خصني ajouter les services l'application ديالي pour authentifier l'utilisateur ديالنا. دونك غادي نستعمل دو سيرفيس. غادي نكري لو بروميير سيرفيس اللي غادي نسميه اوف، غادي نكري لو دوزيام سيرفيس اللي غادي تسمى فاليديت pour valider l'utilisateur. دونك NGG سي اول حاجه ça serait mieux انني نكري هنايا في الدوسي ابليكاسيون ديالي نكري ان دوسي كامل نسميه سيرفيس اس. دونك اون فوا جو كري هاد لو دوسي هنايا كيمكن لي نقول له اش اوبنينغ تيرمينال، كيمشي ديريكتومون اش مشى لو دوسي سيرفيسز. هنايا جو كري لو سيرفيس ديالي NGG service off. Je crée aussi le deuxième service, les khasni. CTRL C. Voilà. Là, il a créé le fichier. Problème, qui a créé le fichier, il a tout simplement créé une tâche. بعض الأحيان خصني نغلق لابليكاسيون، نغلق السيرفيس، عاد نفتح السيرفيس هو فين نحطو. فين هادي سورس اب سيرفيس، نقلب عليها بكونترول بي. كونترول بي كيسميت لو سيرفيس، نحطو في على بلا منحطوش الاخر. فين نحطو؟ نحطو في اب اوث سيرفيسز. كيمكن لي ما كيمشي ناخدو نحطو في لي سيرفيس موف. نغلق عليه هادو سوبريميو لأن كري وحدة جديدة باش نبقاو في اللوغين ديالنا في الماستر. لو سيرفيس لو بروشان سيرفيس ا كريي هو فاليديت. دونك on attend la création. On déplace le service. هادو اللي كيكريهم سبيكتاس pour le débogage. اللي تبغي تعمل لو تيست على شاك كومبوزون. هنايا كتكون القوة داك نتاع هاد لي كومبوزون. عندك كيمكن لكم تعملوا ان تيست على شاك كومبوزون سيباريمون. مومونطانيمون راني كنمسحهم، ولكن غير باش نربح لاسباس باش منبقاوش يبارطوني، تخليهم من بعد تسولي اش الدور ديالهم. دونك انا عندي دو سيرفيس. انا شنو عمل؟ عطاهم غير سميه اوث سيرفيس، عطا سميه validate service, importa هادي injectable. Il a ajouté le décorateur injectable la classe ديالنا و il a exporté la classe. كان بإمكاني نكرييها مانيوالمون si je veux. بوان بس لو سيرفيس كنا قلنا ملي كنكريو ان سيرفيس خصني اش نمشي نعمل؟ خصني نمشي للاب موديول وفي بروفايدر خصني نعملو امبورتي لو سيرفيس ديالنا. هادي ولا بد نعملها لان ما كيعملهاش اونغولار سي الي باغ ديفو. دونك اون كري زوج تاع لي سيرفيس ديالنا. باش نشوف بروفايدر شنو كنخدم نعمل. خصني نعملها هنايا لو سيرفيس ديالي كيسميتو فاليديت سيرفيس. كوبي كونترول سي. فنمشي للاب موديول فاين في اما امبلاسمون في اما امبلاسمون في بروفايدرز امبورت هي بروفايدرز. غادي نمشي هنايا فيرغول كونترول في. كنلقى بلي ان كيسطر عليها كيقولك ولا بد خصك تامبورتي لو سيرفيس. جو كليك عليها انكلونبول دابا عطاتني اوب كي امبورتي لي لو سيرفيس ديالي. كنفضل انني نهبطو لتحت بوغ كو لي سيرفيس ديالي كيبقاو ابار. كيبقى لي l'autre service que j'ai créé, les services diana, les serveurs c'est les mêmes, l'application
جبنا اش؟ جبنا validate service، خصنا نجيب authenticate service. هذا مشينا نعملو كوبي، كتمشي فين؟ في app module، نديكلاري لو سيرفيس ديالي، كنمشي لا لامب ديالي وكنقولو كي امبورتيه، كنحطو مع لو سيرفيس ديالي هنا لتحت. دونك لو سيرفيس في اب موديول بوان تي اس الى ديكلاري. هادي اول حاجه خصني سي جو ديكلار با هنايا، غادي من بعد غادي يخلق لي مشكل كيقول لي هاد لو سيرفيس ديالك راه ما معترفش به، راه ما كاينش. هاد لو سيرفيس فاليديت واشنو خدنا نعملو فيه؟ خدنا نعملو فيه زوج تاع المسائل. عندك هنايا ملي غادي نجي نعمل لي دوني ديالي، كيمكن ليوتيليزاتور يخلي لي ان شون فيد، او لا كيمشي كيكتب لي شي ايميل هنايا مزعبط. دونك اش غادي نمشي نعمل هنايا؟ غادي نمشي نكريي الفاليداسيون تاع لي شون. غادي نقول له عافاك ما خص يكون حتى شي شون خاوي هنايا، الا كان شي شون خاوي غادي يرجع يبقى في نفس البلاصه. يبقى فين؟ يبقى في هاد اللوغين، في هذا الريجستر. عندنا الادريس ديالو لوكال هوست 3000 ريجستر، كنا نعملو له الروتاج كيرجع في نفس البلاصه ديالو. او اوثنتيفيكاسيون تاع الايميل ديالنا، باردون ماشي الاوثنتيفيكاسيون، الفاليداسيون تاع الايميل ديالنا. دونك هنا في لا فاليداسيون ديالنا اش غادي نجيو نعملو؟ غادي نشوفو اول حاجه لان غادي يكون عندي ان يوتيليزاتور، غادي يجي لهاد لا ميثود هادي، كيكون عنده لو نون ايميل باسورد. الا كانت شي حاجه اللي هي انديفايند، هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي، غادي نقول له عافاك رجع لنا فولس. سينو الا كان كلشي عامل غادي نقول له عافاك رجع لنا ترو. هادي بور لا فاليداسيون تاع لي شون ديالي باش ما يبقى حتى شي واحد خاوي. كتبقى لي بور لا فاليداسيون تاع الايميل ديالي باش كيكون مقاد ما فيه حتى شي مشاكل. بور لا فاليداسيون تاع الايميل ديالنا غادي نشوفو هنايا جافا سكريبت، فاليداسيون تاع الايميل باش نشوفو هذا الا كانت شي حاجه فيه. كنلقاو بلي ان الناس عاملين شي كود كيقول لك هي اون فونكسيون. هاد لا فونكسيون فاليديت ايميل راها موجوده كامله، كيمكن لك تعمل لها كوبي كولي، هي بوغ فاليدي الايميل ديالك. دونك كيمكن لي نجي ونجيبها هنايا. دونك هنايا غادي ناخدو هاد لا فاريابل ديالنا، وكيمكننا نكريو شي فونكسيون جديده تاع فاليديت ايميل وكنعملو معها يوزر. هنا بالأحمر بس لا لين طويلة صافي كيقول لك. دونك هادي بور لا فاليداسيون نتاع الايميل ديالنا. خص ملي غادي نصيفطولو شي ايميل هنايا، هنا عندي واحد لا كونستونت ماشي فاريابل منها، غادي يشوف اش الا كانت الايميل مكتوب من هاد الطريقه، فيه الاروباس، فيه البوان، فيه الكوم. دونك ما هادي تاع جافا كيهمنيش فيه، اون فا لوتيليزي تو سامبلومون. سالينا من هاد الفاليداسيون نتاع الايميل والفاليداسيون تاع الريجستر. هنا شنو غادي ترجع لنا؟ هنايا غادي ترجع لنا ملي كتعمل ان تيست تاع الايميل، كترجع لي سوا ترو سوا فولس. ترو الا كان الايميل قاد ما فيه حتى شي مشاكل، فولس الا كان الايميل مزعبط. تما كيمكن لي ندير ان تيست وكنوقف الايميل ولا كنرجع لاباج ديالنا تاع اللوغين ولا تاع الريجستر. دابا هاد لو سيرفيس كنا كريي فاليديت سيرفيس فين غادي نستعملوه؟ غادي نستعملوه في ريجستر كومباني. فين هو؟ في هذاك. غادي نستعملوه هنايا في ريجستر كومباني. كنا خصنا نعملو امبورت
واحد الحاجه وخصني نعمل له انجكسيون ديال لو سيرفيس هنايا فين في البلاصه تاع الكونستركتور كيما عملنا لانجكسيون تاع هاد لو سيرفيس تاع فلاش. غادي نمشي نعمل هنايا غادي نكري واحد لانستونس واحد لا فاريابل كي سميت لو سيرفيس ديالنا سميتو فاليديت سيرفيس. دونك جي كريي برايفت فاليديت سيرفيس فاريابل نتاع هذاك لو سيرفيس اللي صاوبنا. كيقول لك بالاحمر هنايا جو بريفير انني كنبدا نكري لا فاريابل ديالي في الكونستركتور باش هو اوتوماتيكيا كيعمل لي لامبورطاسيون ديال لو سيرفيس وكيسهل عليا المأموريه باش ما نبقاش نقلب اما شوما محطوط لو سيرفيس اللي مصاوب. دونك لو سيرفيس ديالي دابا on peut l'utiliser فاش في هذا الموديول ديالنا il est déclaré في اب موديول و il est importé هنايا و il est déclaré il est injecté كيقولها dependence injection. l'injection de dépendance راها il a été injecté في الكونستركتور تاع هاد register components. دونك هادي مخصنيش لان عملناها غير بوغ لو تيست. اش غادي نعملو هنايا غادي نشوفو وشنو لي شون ديالي كاملين عاملين ولا لا. دونك غادي نمشيو اون كري هاد هاد فلاش ميساج فلاش ميساج سيرفيس. انا كاين ولا فاريابل ديالنا. دونك هنا واش كنقولولو قلنا بلي ان في لو سيرفيس تاع الفاليداسيون ديالنا اما غادي يرجع لي فولس اولا كيرجع لي ترو. دونك الا كان فولس الا ما كانتش لا فاليداسيون ترو غادي نصيفط ديس فاليديت سيرفيس اللي كرييتو و اكسيدي في فاليديت سيرفيس كان اكسيدي للفاليديت ريجستر مبقاش نمشي لفاليديت ايميل و كنباسيلو يوزرز. وملي كياخد اليوزر تماكن غادي يشوف لي فيلد ديالو ولا لي شون ديالو. الا لقى شي واحد خاوي غادي يعلمنا شنو غادي نقولولو عافاك الا كان شي واحد خاوي اعمل لي اليرت دانجر. مابقاش نعملو اليرت سكسيس هنايا اليرت دانجر وكيمكن لينا نعملو هنايا واحد تايم اوت الوقت اللي غادي شحال من سكوند يبقى باش يمشي. كيمكن لينا نعمل لونغيسترمون ديال الخط و اسيي نشوفو ان جي حتى شي حاجه ما خدامه ف دونك مونغو هادي ما خداماش دونك هادي ما خداماش ومونغو خدام. دونك غادي نشوفو اش ان جي بيلد ومن بعد ان نوت سيرفر. والله ما كتكون حتى شي مشكل. اوكي دونك اجي نشوفو شنو في لو سيرفر ديالي المسائل ماشيه. يلا مشكل console validates service cannot be used as network component. الفات اللي عملت كانت لها تكون بانت لك انني ما عملتش في بروفايدر عملتها فين في بوستراب. دونك كنلقيت هادي تكون شي تما كنلقيتها تكون في هاد لامبلاسمون هذا ديالنا. دونك ليغور ديالي الله دابا ما تخيبناش خاصها تمشي اونجستري. انا قبيله كنت ما اونجستريتش هذا كاين
نمشيو نشوفو عملت ان جي بيلد عملت من بعدها نوت سيرفر لو سيرفر اللي اون تران هنايا معطاني حتى شي ايرور فنقتني في ريجسترز في الريجستر غادي نشوفو نعطي سابميت بواحد الايميل خاوي اوب بوبو شوف شنو كاين بليز فيل all in the fields دونك ملي كنعطي دابا شي ايميل شي كلشي عامل كنقولو سابميت المسائل كدوز كنلقاو بلي مكاين حتى شي دازت هاديك كونسول لوغ راني زولتها لان صافي لي دوني راهم كيدوزو كيبقى لنا دابا نشوفو الفورما نفاليديو الايميل ديالنا فايت غادي نرجعو للريجستر كومبوننت ديالنا اون فاليدي لي شون ديالنا كيبقى لنا نزيدو اون فونكسيون بور فاليدي الايميل ديالنا فين كتكمل هادي كتكمل تما دونك غادي نهبط هنايا je vais ajouter une fonction جديدة la fonction pour valider l'email ديالنا هاد لأنني كنستعمل هاد لا فاريابل هادي فلاش سيرفيس في لو تيست كنت خدام فلاش سيرفيس فلاش ميساج عادية دابا لا فاليداسيون تاع الايميل اش غادي يعمل غادي يمشي يشوف فاليديت سيرفيس غادي يمشي يدخل لفاليديت ايميل يكزيكوتي لا فونكسيون وكيرجع لنا ملي كيرجع لنا سوات فولس سوات ترو حنا كنجيو كناخدو اذا كانت ترو اوكي الا كانت فولس this flash message please use a valid email الا كان ايميل ما خدامش مزيان غادي يعطيني عاود كاين واحد الاليرت طونج نعملوها نشوفو شنو مكان حتى شي مشكل دونك كلشي انغيستري نعمل كونترول سي باش كنحبس ان جي بيلد ان جي و نود سيرفر عملت نود سيرفر لو سيرفر اللي اون تران تتر اكزيكوتي غادي نمشيو نشوفو في ريجستر في ريجستر دابا نخليو الايميل على هاد الشكل سابميت خاصنا نعملو ريفريش خاصنا نمشيو للوغين ماشي لوغين ريجستر نعملو هاد لي شون نعملو هاد لي شون كنعملو سابميت بليز يوز ا فاليد ايميل عندك شنو كان صاري الا زولت هاد لو شون خاوي عملتلو ان شون خاوي و ايميل ماشي مقاد ولا شون خاوي نجي ولا عملتلو ايميل مقاد فيها بروكون خص اليوزر مع الوحدة خص يعطيني هاد ليغور هادي كاين شي حاجة ماشي انغيستري كونترول سي ان جي بيلد لكن شي حاجة بسيطة هنا الايميل كيكون ماشي مقاد عندك هادو خاويين كنقولو سابميت كيقولك بليز فيل ان اول فيلد اون فوا كنعمر اول فيلدز كنقولو سابميت كيقولك بليز يوز ا فاليد ايميل اون فوا كنستعمل فاليد ايميل كنقولو سابميت صافي كيدوز دونك شنو خصني جي فاليدي جي في التيست على ان كلشي لي شون كاينين وان الايميل مقاد خص دابا غير
هاد لا فورم هادي كياخد اش كياخد لي دوني ديالها كيصيفطهم من لا باز دو دوني بور كو il soit enregistré. دونك ملي غادي يكليك على البوطون سبميت غادي يشوف ياخد لي دوني ديالنا، غادي يشوف شنو لي فيلد كاملين كاينين، غادي يشوف الا الايميل كامل قاد، الا كانت هادي مقاده غادي مقاده، اش خصو يعمل؟ خصو يعمل لنا لونغيسترمون تاع لوتيليزاتور ديالنا. غادي نتبعو هادي وحده بوحده وكنشوفو وشنو فيها وشنو خاصها. هنا غادي نخدمو لو سيرفيس نتاع لوثنتيفيكاسيون. السيرفيس تاع لوثنتيفيكاسيون رانا مازال ما كريناش، دونك on va le créer. أول حاجة je peux l'importer باش نتمنى منه. شنو نعمل؟ le déclarer comme propriété. Donc خلينا عليه. On va aller déclarer le service تاع l'enregistrement. عاد نرجعو نخدمو في الكومبوزون ديالنا. On déclare on injecte le service vers injecté. On va l'injecter في constructeur private auth service بالماجuscule. Une fois je le déclare, c'est-à-dire que je dois l'importer. Je l'importe كنحطهم على سيرفيس اللي امبورتيتهم. دابا كيبقى لي انني هنايا في لو سيرفيس ديالي نعمل لوثنتيفيكاسيون ديال لوتيليزاتور، كنشوف الا كان موجود باش نونغيستريه او لا. هاد لو سيرفيس غادي يكون شي شويه طوال لانه هو اللي غادي يكون فيه كلشي بالضغط، ماشي بحال هذا، ماشي بحال هذا بور فاليداسيون. هنا فين غادي نشوفو لوثنتيفيكاسيون. دونك غادي نحط كلشي لي كوموند اللي خاصنا وغادي نشوفوهم وحده بوحده ان شاء الله. لانني غادي نخدم افيك دي requêtes HTML، خصني امبورتي HTTP وخصني امبورتي RxJS لانه هو اللي va me faire le mapping تاع لي دوني ديالي. دونك avant ça il faut installer RxJS. في npm RxJS عندي la possibilité كيقولك انك pour importer npm install RxJS. Je vais l'ajouter en utilisant C HTZ RxJS مع les modules ديالي فين package.json. Une fois terminé كنلقى بلي ان RxJS تنضاف عندي هنا. Je crois بلي ان عندك RxJS déjà installé. On va importer. هذه injectable normalement تعملت automatiquement. On va importer HTTP headers لأن قلنا بلي أن ملي غادي نصيفطو une requête بعض الأحيان في الروكيت غادي يكون واحد الهيدرز خصو يتنضاف مع لا روكيت ديالنا، وغادي نصيفطو هذاكين نامبورتيو توكن ديالنا اللي غادي نبقاو نستعملوه بور لا فاليداسيون تاع لي زوتيليزاتور. عندي l'utilisateur ديالي une variable users token d'authentification variable any. On va injecter le constructeur le service HTTP pour pouvoir l'utiliser. Les méthodes اللي غادي نشوفوهم هي enregistrement تاع un utilisateur جديد
l'authentification d'un utilisateur, انني نجيب البروفيل d'un utilisateur, انني enregistrer les données تاع l'utilisateur, انني نقرا التوكن اللي غادي نقراه من الديسك دور ديالي من local storage اللي il est créé par défaut. فين كاين التوكن مكاينش هنايا. دونك ملي غادي نكري ان utilisateur التوكن ديالو ملي غادي يعمل لوغين غادي التوكن ديالو كيكون مسجل هنايا، و غادي نكري وحده لوغ ان وحده لوغ اوت. لوغ اوت سي سامبل، انا ملي كيجي خارج لوتيليزاتور اش كيعمل كنكلو يمسح لو كونتوني تاع هاد اللوكال ستورج باش ما يبقى حتى شي معلومات على لوتيليزاتور. اول وحده غادي نشوفوها هي تاع لونغوجيسترمون دان لوتيليزاتور. بعد ما كيجيونا لي دوني غادي يجيوني من ريجستر كومبوننت غادي نستعمل هاد السيرفيس هذا. دونك اش غادي يصيفط لنا register.component كيصيفط لنا ان utilisateur. غادي اون فا ديكلاري واحد الهيدرز، الهيدرز كونتنت تايب غادي فيه اش ملي كنمشي كنشوف بوستمان نفس القضيه. الهيدرز فيه واحد لاكلي، اجي نشوفو نتا هذا فيه واحد content type pour une clé où les valeurs غادي يكونوا application JSON. on va نضيفو هاد الهيدرز لمن لو لين تاع لا راكيت ديالي اللي هو http localhost 3000 API users registers. une fois هاد البوست كيتعمل les informations كيمشيو لليوزر. دونك بوست غادي تاخد اش غادي تاخد comme paramètre le chemin, c'est le premier, ou comme deuxième paramètre les données تاع l'utilisateur. وغادي نزيدو معها حتى واحد الهيدرز de type headers. Le contenu ديالو هو هذا. غادي يكون تما كاين اش ملي كنصيفطوها نورمالمون ما كيمشيوش اوتوماتيكيا، كنديرو ان اوبزرفاتور تما كاين بوغ كيستنى ان يشوفو شنو الامور مشات ولا ما مشاتش. اش كنعملو دوت بوان ماب. غادي لا ريبونس اللي غادي تجينا اش كنعملوها ريبونس كنبدلو لها لو تيب ديالها ريبونس جيسون وكنحطوها في ريبونس. هنايا c'est tout simplement la méthode pour faire créer un observateur. les données كلهم يمشيو ولكن ما كنكونوش عارفين وشنو مشاو ولا ما مشاوش. دونك شنو خصني نعمل؟ خصني نعمل ان observateur. je dois souscrire لهاد لا راكيت هادي في register.component. اش قلنا this auth service هاد لو سيرفيس d'authentification غادي نمشي لا فونكسيون لا ميثود register user. خلينا نقسمهم على زوج. l'autentification نحطوها على برا لتحت والاخرى نحطو الفوق باش كيبان لنا ساهل. صافي دونك هذا السيرفيس تاع l'autentification وهذا تاع l'enregistrement. دونك هذا كيعيط على اوتو سيرفيس، كيمشي كيشوف لا ميثود ريجستر يوزر ديالو كيصيفط لها يوزر لان هادي ستان اوبسيرفاتور وغادي يجيب لنا قلنا لي دوني قلنا سبيسيفي لنا ان غادي يجيبهم لنا جيسون ماشي تكست. غادي نعملو له اش
on va souscrire l'observateur. Une fois on souscrit à l'observateur, une fois les données qui sont carton data, on va créer la fonction. Elle a les données c'est une fonction implique arrow function. Il a un succès. On avait créé la variable سميناها بقيت عاقله ملي كنصيفطو une requête يعني créer واحد لا variable كترجع لنا succès. إلا كان true كنا حنايا on l'avait défini. Donc avec la variable on va l'utiliser. إلا كانت data succès true donc غادي يقول لك you are now registered صافي وغادي يمشي يبدل لنا لو routage. كيفاش كيبدل لو routage on avait هنايا الفوق invoqué le module de le routage. On a créé la variable route de le routage. Donc هنايا كنجيو كنستعملوها ملي كتكون عندي شي ديسيزيون انني نبدل لو routage لشي طريق. باغ اكزومبل هنا شنو باغيين ان اون فوا كي اونجستري صافي كيمشي لللوغين اوتوماتيكيا كنقولو عافاك this router qu'on a défini, this router navigate, c'est une commande تاع le routage كنقول له سير نافيغي فتح لنا هاد لوغين. وإلا كان اون ايرور كنقول له رجع بقات ما كاين في l'enregistrement. Donc voyons voir l'exécution de l'application ديالنا. Donc ngbuild on bada notre serveur. كانت عندي هنا واحد البوان فيرغول كانت كتعطيني اون ايرور صححتها. دونك دابا اش خصني نعمل؟ خصني نمشي نشوف اذا si je veux enregistrer un utilisateur اذا غادي يمشي vraiment la base de données directement او لا. دونك ريجستر جديد. La base de données ديالي هي هادي. Les utilisateurs ديالي راهم عندي هنايا 11 utilisateurs تاع اللعبة. Donc voyons voir. خصني ايميل سينو غادي يبقى يزق لينا نعملو له شي ايميل hotmail.com والباسورد نعملو له انا كنعمل 600 باش ملي كنمشي نعمل من بعد اللوغين كتسهل عليا مبقاش كنقلب على الباسورد لان الباسورد il va être crypté. Donc غادي نعملو soumettre كتكتب عطيني un message. نشوف لها منين جاية ونرجع. الإيرور لقيتها، الإيرور أنني منين كنت كنعمل يعني authentification server أنا عندي HTTP عندي API users register. ألوغ هنايا ملي كنجي كنشوف في users ما كنت زولت هاد users هنايا. دونك لو routage كانت هي API register direct زدت معها users register باش كيكون لو روتاج ديالي اكزاكت باش ملي كيصيفط لا روكيت لهاد لو روتاج بالضبط. دونك فويون فوار من بعد جي في نوت سيرفر و عملت ان جي بيلد من بعد نوت سيرفر و جو فيان دو تيستي افيك ان نوفو utilisateur. Donc essayons de voir si il y a un nouveau utilisateur. Par exemple SSSS, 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 email يكون فيه الهوتميل ولا شي حاجة بحال هكا والباسورد غنعملو SSSS. غادي ملي كنعمل soumettre غادي تعطيني كتقول لي الفوق بلي اوب you are now registered and you can log in وكنلقى بلي ان مشى لو روتاج ديريكتومون مشى للوغ ان. دونك كيبقى لي انني
نمشي نامبليمونتي اللوغ ان ديالي فاش ما عملناش. دابا عملنا لونغوجيسترمون، كيبقى لي دابا نمشيو نشوفو اللوغ ان اش غادي يكون فيه. لان ملي غادي نجيو اللوغ ان وشنو عندي يوزر نيم وعندي باسورد وعندي عندي لوغ ان، خصني نكليك عليها. الكومبوزون تاع اللوغ ان مازال خاوي، ما عملنا فيه حتى شي فونكسيون. دونك كاينه غير لا فورم في الدوم. هاد لا فورم شنو فيها هاد الانبوت وهاد الانبوت وهاد البوطون صافي. دونك غادي نلقاو بلي في الانبوت ديالنا عملنا ان جي موديل وعطيناه سميه وعطينا هاد الانبوت ان نون بور كيصرا ان بايندينغ ما بين هاد الانبوت وما بين الاكستيريور ديالنا الكومبوننت. وعملنا اون كريي واحد ديف. في هاد الديف شنو قلنا سيت اون كلاس فورم جروب اللي كنا تكلمنا عليها. غادي نلقى بلي عملناها فاش في لونطرين تاع الباسورد وفي لونطرين تاع اليوزر نيم. هاي اون فورم ديالي كامله. ملي كيكليك على البوطون سوميتر اش كيصرا ان ايفينمون تاع سابميت، تما خصو يعمل اون لوغين سابميت كي اكزيكوتي لنا ديك لا فونكسيون هاديك. لا فونكسيون خصها تكون موجوده عندي هنايا و ليكزيكسيون اللي غادي. دونك هنايا مغاديش ندير شي حاجه كبيره، كنقولو بلي الا عمل اللوغين من بعد شنو خصنا نعملو. خصنا هادو ماي بروفايل واللوغ اوت ما خصهمش يكونوا ظاهرين. يعني هنايا في هاد لاباج ديالنا نورمالمون ملي كندخلو خص يكون غير اونغوجيستري واللوغ ان هما اللي ظاهرين. حتى كنعمل اما لونغوجيسترمون، ملي كنعمل لونغوجيسترمون كيديني ديريكتومون لهاد لاباج تاع اللوغين. اون فوا كندخل اللوغين هادي ما تبقاش، هادي نورمالمون ما كتبقاش، كيوليو هادو ظاهرين. دابا راهم ظاهرين لكن خلينا نخبعوهم. يمكن نزيدو حتى كارت هنايا الا بغينا من بعد نزيدوها باش كتكون كارت بور هاد ليوتيليزاتور اللي الى اونطري الايميل ديالو الباسورد ديالو واليوزر نيم ديالو. قبل ما نامبليمونتيو لا فونكسيون غادي نابليو هادي تاع الروتاج بور اننا الا بغينا نبدلو التقنيه الشيما ديالنا. غادي اون فا ابلي هاد فلاش مسج كالكليز ولا باش تفهم شنو كاين المسائل. دونك و جي ابلي هاد لو سيرفيس تاع لوثنتيفيكاسيون اوث سيرفيس. السيرفيس تاع لوثنتيفيكاسيون فين هو باش كنعملنا اللوغ ان باش نكونو دخلنا كي اونغيسترينا الاش ستوك لي دوني ديال لوتيليزاتور في اللوكال ديسك سميتو في اللوكال ستورج. لوغين دونك authentification service غادي نمشي نقولو امبورتيه وفلاش مساج بور ندونو هادوك لي ميساج غادي نقولو افيك امبورتيه. هادو سون دو سيرفيس qui ont été importés. Voilà, c'est un module qui a été aussi importé. On a injecté des services, un module face au constructeur d'IAN qui permet d'abord d'implémenter en login submit. On va cliquer sur le bouton de login. On va définir une variable user. La variable user هي اللي غادي تاخد هادوك لي دوني اللي غادي يجيو من الدوم. دونك اللي غادي يجي الانبوت هنايا والباسورد هنايا. اون لافي ديجا دوني ان نون يوزر نيم و باسورد. اون فا انغيستري هاد لي فالور في يوزر نيم و باسورد. الفاريابل ديالنا غادي تكون ان
دونك هنا شنو خصو يعمل؟ خص تكون عندنا واحد لا ميثود بو اوثنتيفيي بلي ان ليوتيليزاتور كاين ولا مكانش. هاد لا ميثود اون فا لا ديفينير فين؟ في اوت سيرفيس. فتح قسمنا هذا على زوج، هنايا مخصنيش اللوغين، خصني اوت سيرفيس. دونك فين هي؟ authenticate users. لا ميثود تاع authenticate users هي هادي. شنو غادي نقولو فيها؟ غادي نقولو بلي ان عندي واحد الهيدر، اش غادي يكون فيه؟ غادي يكون فيه content type، غادي تكون فيه application JSON. هذا غادي يمشي كيعملو append لمن لا كوموند لا راكيت تاع بوست. لا راكيت تاع بوست فين غادي تمشي؟ غادي تمشي لاوثنتيكيت http فين 3000 ap users authenticate اللي هي ديجا مديفينيا فين في users.js. authenticate شنو غادي يعمل؟ غادي ياخد هادوك لي users name و password اللي كيجيو لعندو، هاهماك users name و password، غادي يجيبهم في كيجيو في لا راكيت. اون راكيت كتجي كوم ان تكست string، بودي بارسر كيفرقها، كياخد لنا اليوزر نيم بحدو، كياخد لنا الباسورد بحدو، و كنحطوهم في اون فاريابل يوزر نيم في اون فاريابل باسورد. غادي نشوفو هنايا فين هي كات يوزر باينة هنايا في السيرفر. في الموديل on avait défini des fonctions. Par exemple la fonction getUser by name ها هي. اش غتعمل؟ غتاخد تقلبنا على find1. find1 قلنا غادي تعملنا اونتر بارونتيز، في وسط لي بارونتيز غادي نصيفطولو السميه تاع اليوزر اللي جاتنا من هنايا يوزر نيم. هنا شنو غادي يعطيني؟ غادي يعمل لي واحد الكول باك على حساب لو ريزولتا اللي لقى. دونك غادي يكون عندي في الكول باك ديالي يوزر نيم ولا ايرور. لي دوني ديالي غادي تحطو في يوزرز، كيشوف اذا كان ملقاش كيعمل لي ثرو ايرور، اذا ما كانش اليوزرز تما كاين اصلا، الا كانت شي ايرور في ليكزيكسيون كيقول لي ايرور، الا ما لقاش ليوتيليزاتور كيخرج لي ان ميساج كيقول لي ليوتيليزاتور ما لقاهش. واذا لقى ليوتيليزاتور اش غادي يمشي يعمل؟ خصو يمشي يشوف الباسورد ديالو وشنو صحيح ولا لا. دونك شنو غادي يعمل؟ كيمشي كيعمل كومبير باسورد، كيمشي لا فونكسيون كومبير باسورد اللي هي اش غتعمل؟ هي عندي هنا على اليمين، غادي نصيفطو لها الباسورد ديالنا ويوزرز باسورد. فين هي يوزرز باسورد؟ الباسورد اللي دخلها السيد ويوزرز باسورد. يوزرز باسورد راها كريبتي، لان ملي كنصيفطو دابا لي دوني ديالنا وغادي ياخد هذيك فين مونكو. دابا يوزرز باسورد هي الى كريبتي، غادي ياخد لا دوني اللي انايا دخلتها ولا دوني اللي هي انا كريبتي، وغادي يمشي كيصيفطها وكيعمل كومباريزون من هاد بكريبت اللي اون لافي انستالي ديجا اللي اون لافي امبورتي. il va faire la comparaison ديال الباسورد اللي كتبت انايا كانديديت باسورد مع ديك الباسورد الهاش، لان هادي il va faire une fonction de hashage على الباسورد باش كترجع بحال هكا، وكيشوف هاد بكريبت هي اللي غتعطينا تحدد لنا كتقول له شنو سوا il y a une erreur سوا il y a matching. الا كانت matching غادي كيرجع كيقول لك اوكي
إلا كانت ايرور بدا كامل في لا كوموند غادي نقول له سير وخرج برا. إذا كانت ماتشين دابا كنكونو ندخلو كيكون عندنا لوتيليزاتور ديالنا إلا ريتي أوثنتيفيي. سينون إلا مكانش أوثنتيفيي غادي ندير هادي. إلا مكانش أوثنتيفيي كان إلس شنو غادي يقول لنا؟ غادي يقول لنا لأن رونغ باسورد خرج برا. هنا ملي كيكون أوثنتيفيي غادي نديكلاريو واحد الكونستونت اللي هي توكن. هاديك لا كونستونت التوكن هذا هو جي دبليو تي ساين. اون فا ديكلاري على حساب لوتيليزاتور ديالنا لي دوني ديالو غادي ندخلو في داتا وكتسجل في توكن. دونك اون فا كريي واحد هنايا واحد الشريعة باش غادي تاكسبيها في هاد الوقت هذا. كتكون عندي هاد لا كونستونت هادي كنرجعها للوتيليزاتور ديالنا. دونك غادي لوتيليزاتور كنرجعو له سكسيس، كنرجعو له التوكن وكنرجعو له لي زانفورماسيون، كنقولو له اوكي راه كلشي مقاد. فهمتكم؟ كنكونو سالينا اللوغين ديالنا. إلا نجح اللوغين ديالنا قلنا اش غادي يكون؟ غادي يرجع لنا واحد التوكن، غادي يرجع لنا ساكسيس، غادي يرجع لنا اليوتيليزاتور ديالنا. هاد التوكن هذا دابا غادي نمشي نعملو اش؟ كنمشي نعملو اونغوجيستري ديس اوت سيرفيس. كنعمل اش؟ ستور داتا. ملي كان ستور يوزر داتا، ملي كنعمل له ستور يوزر داتا فين غادي اونغوجيستريها؟ غادي اونغوجيستريها في هاد لوكال ستوريج ماشي فشي بلاصة أخرى. كي اونغوجيستري لنا هاد الايدي توكن. this store data token شنو كنصيفطنا؟ شنو غادي يصيفطنا؟ غادي يصيفطنا داتا ساكسيس، غادي يصيفطنا داتا توكن، غادي يصيفطنا داتا يوزرز، لان غادي لي دوني ديالي كاملين قلنا اش غادي نحطهم في داتا. هاي ملي غادي نمشي نعمل ليس اوثنتيكيت يوزرز غادي نعمل سوسكريبسيون لهداك لوبسيرفاتور. ملي كنعمل سوسكريبسيون كيجيب هادوك لي دوني كاملين اللي قلنا عليهم اللي هما هادو كاملين، غادي يجيبهم وكيحطهم لي في هاد لا فاريابل داتا. ملي كنمشي كنشوف هاديك الفاريابل داتا توكن غادي نونغوجيستريها في داتا يوزرز. من بعد اش غادي نمشي نشوف؟ غادي نقول له راك تكونيكتيد. هادي غير البور اللي ندير لا كونيكسيون. اون فوا كي تكونيكتا كنقول له اوكي الروتاج سير لاباج مير ديالنا. هاد لاباج مير ديالنا غادي من بعد نديفينيوها. الا ما كانش غادي نقول له اوكي راه ما كاينش المود باس راه ماشي هو هذاك، وغادي نقول له رجع للوغين ما تمشيش بعيد. هنا ملي قلنا له this auth service store user data نورمالمون كيفاش يعمل لونغوجيسترمون. ملي كنمشي كنقلب على كومون فيها لونغوجيسترمون فاش انجلر ستور في لوكال ستوريج
شنو كيقول لك؟ كيقول لك لا كوموند à utiliser pour l'enregistrement في local storage خصو تكون فيها شي حاجة local storage save ولا شي حاجة بحال هكا. دونك غنمشيو نشوفو كيفاش تستعمل store user data في authentication service. راه عندي تما كاين لا كوموند نتاع store user data. دونك اش غادي تجيها؟ غادي يجيها توكن، غادي يجي لي دوني تاع اليوتيليزاتور ديالنا. هذا اليوتيليزاتور كامل كيكون جي هنايا غادي يكون جايبين غير التوكن ديالنا. فين هي؟ كنكونو صيفطنا داتا توكن وكنكونو صيفطنا داتا يوزرز بيه بلي زاليمون ديالو كنصيفطوهم كوم بارامتر لهاد لا فونكسيون ستور يوزر داتا. دونك التوكن اش غادي يعمل له؟ غادي يشدو كاينه لوكال ستوريج سيت ايتم. لوكال ستوريج سيت ايتم غادي كيديكلاري سميت لا فاريابل، سميت لا فاريابل ديكلارا اي دي توكن، غادي يحط فيها هذاك التوكن تما كاين. عليها ملي كنمشيو كنقلبو هنايا كان اونغيستري غادي نلقاو بلي ان اون نوفيل فاريابل elle va être déclarée هنايا ولا فالور ديالها غادي تكون هنايا على لين. غادي نونغيستري عاودا كاين في لوكال ستوريج حتى ليوتيليزاتور ديالنا. لوكال ستوريج غادي نقولو سيت ايتم، غادي نقولو عافاك اونغيسترينا عندك قلنا بلي ان اش عندك اليوتيليزاتور ديالي هنا يستنى اوبجي. المشكله في هاد اللوكال ستوريج انه ما كيقبلش لي زوبجي. دونك شنو خصنا نعملو له؟ خصنا نقلبوه بالتكست. دونك هاد اليوتيليزاتور غنقولو جيسون stringify نرجعو string ونغيستريه في local storage. باش شنو كنقولو this authentication token هو التوكن اللي انغيستريناه. this users هو users كيبقاو عندنا هما هادوك سي لا ميم شوز. كنا هنا. دونك إلا كانت تأوثنتيفيا ليوتيليزاتور و تأوثنتيفيا المود باس ديالو صافي كنمشيو كنأونغيستريو لي دوني ديالو فين في اللوكال ستوريج باش كنبقاو كنستعملوهم من بعد باش مبقاوش نحرقو الراس ديالنا. كنقولو نصيفطو ان ميساج بلي كنقولو بأن you are now logged in. on va essayer اننا نشوفو شنو فعلا هاد المسائل كتخدم كما قلت او كنخربق. ني اونغيستري كلشي اونغيستري. غادي نشوفو ان جي بيلد كونترول سي ان جي بيلد بعدا خلينا نعملو نوت سيرفر. على نوت سيرفر قالك المسائل دابا كلشي خدامه. نمشيو للوغين نشوفو واش كاين. غادي نعمل ان انغيسترومون جديد. علاش ما نعملوش اللوغين تاع شي واحد ديجا عندنا؟ باغ اكزومبل فين هو هذا كاين حتى المود باس ديالو عملتلو نشوف شنو غادي نمشي ديريكتومون للوغين. كنعمل كنمشي هنايا كنعملو الله يكون هو لوغين. يو ار ناو لوغد ان. شكون هنايا اليوتيليزاتور ديالي؟ اليوتيليزاتور ديالي في لوكال ستوريج هو هذا انوكم سوين. ها هو التوكن ديالو هذا ايكال بلا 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 بلا. غادي نشوفو كان عندي شي واحد سميتو تيست. نشوف تيست المود باس ديالو تيست. كنعملو لوغين كيدوز يو ار ناو لوغد ان. شكون اللي راه لوغين دابا ان تيست وهو التوكن تاع التيست. غير هي راه باقي يبقى لي في اللوغين راه مكيمشيش نمد هاديك لاباج اللي قلنا له الا عمل لوغين خصو يمشي لهاد لاباج تاع الداشبورد. الباج تاع الداشبورد مازال ما عنديش لان ما عنديش شي كومبوزون هنايا سميتو داشبورد. كيمكن لي نديه ديريكتومون للمنيو برينسيبال الا بغيت، كيمكن لي نديه للناف بار الا بغيت.
دونك يدخل اللوغين ولا شي حاجه. دونك هادي غادي نبدلوها من بعد.